لما جاء لوط إلى أولئك الذين يأتون الرجال شهوة من دون النساء عالجه بماذا؟ بالتوحيد. اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. ولما جاء شعيب الذين عندهم تطفيف الكيل والميزان عالجه بماذا؟ بالتوحيد. اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وهكذا كل نبي يقول لقومه اعبدوا الله ما لكم من نبي غيره. ومحمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين لما جاء إلى هذه الأمة التي تتخبط في الظلماء تعبد الشجرة والحجر، ايش قال لهم؟ يا قوم قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. إذن أعظم وأهم معلم من معالم الإصلاح والتغيير لواقعك أنت والفرد والمجتمع حتى تصل إلى الأمة يبدأ بالتوحيد، أن نحقق هذا التوحيد تحقيقا خالصا لا تشوبه شائبة ولا يكدر صفه مكدر.